جهاز ال S21 Ultra بعد التفاصيل الكثيرة اللي أخذتها من نفس الجهاز واللي سواها أيضا الفريق عندي، جهاز ممتاز بالأشياء اللي تم تحسينها من النسخة الماضية ال S20 Ultra. الجهاز الجديد الألوان بدعوا فيها، إمكانيات تحسين الكاميرا والأداء اللي صارت في الكاميرا جدا ممتاز، وكان عندهم أيضا تجربة النوت 20 Ultra لتحسين الأمور اللي تم تبنيها هنا. وبرضه في أشياء سامسونج ما سوتها صح، يعني مثلا لما شالوا منفذ الذاكرة في فئة من الناس أكيد ما حيعجبها هذا الأمر. شخصيا أحب يكون الجوال فيه كرت ذاكرة رغم أني مو دائما أستخدمه. يظل هذه أشياء مطلوبة صرنا دائما نلاقيها في الجوالات. الشيء اللي لازم كمان أذكره عن الألترا أنه مخصص لفئة محددة، محبين التصوير، الشاشة الكاملة، وبالتأكيد اللي مو قادرين ينتظروا للنوت القادم ويبغوا الألترا هذا يعوضهم عن نوت جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. وبالفعل جهاز السامسونج جالكسي S21 Ultra جاب أشياء مرة تمام، تحسينات كويسة، وجاب استمرار لنفس الدي ان اي الناضج لسنة، لأنه الألترا ما كان موجود إلا العام الماضي. باقي سلسلة ال S21 وال 21 بلس هذه كانت ناضجة من سنوات، فانتقادي عليهم انهم شالوا كرت الذاكرة ايضا، ولكن التحسينات مستمرة لاكثر من عام. واسألوا اي شخص عنده S10 او S9 بلس او S20 وشوفوا كيف الجهاز عايش وكيف الامور مرة ممتازة مع الاستخدام. المهم خليني ارجع واكمل مع ال S21 Ultra والمراجعة الكاملة. بسم الله. التصميم دائما ذوق شخصي، لكن لازم اقول انه سامسونج اجتهدت بشكل ملحوظ في التصميم. فكرة حوافل ستينلس ستيل الممتدة لمستطيل الكاميرات تعطي حماية اضافية للكاميرات، هذا شيء جميل، شكليا جميل ومفيد كحماية اضافية، ولكن الجوال بتلاقوا انه صاير فيه نفس النتوء لما تحطوه على الاسطح، وبرضه ودكم تحموا نفس الكاميرات، في لها حماية وحذكرها في الفيديو. ومنطقي بصراحة الشيء اللي صار من ناحية الشكل للعتاد الكبير اللي موجود في الكاميرات. حواف الجهاز نفسها صارت أكثر حدة، وصار في مجال أنكم تمسكوا الجوال أكثر من أنكم تحسوا في يدكم أنه جالس تجي على الشاشة، بسبب أنه الحواف نحيفة والشاشة داخلة عليها. اللي صار أن الحواف المائلة اللي كانت معروفة فيها سامسونج جالسة تصغر وتصغر، والآن صارت شبه مختفية، ما تحسوا فيها. أعتقد أنه هذه بداية إزالة حواف الإدج بشكل نهائي من أجهزتها، وما أعتقد أحد بيشتاق لها أصلا، لأنه كمان الخصائص اللي تم إيجادها مع حواف الإدج صارت موجودة في الواجهة التشغيلية نفسها باختصارات حقتها، والواجهة عموما متطابقة في تصميمها مع أجهزة سامسونج اللي نعرفها، فما في تغيير إلا في الأبعاد. طبعا الجهاز يجي بلونين، الفانتوم سيلفر والفانتوم بلاك. اللي معنا هو الفانتوم بلاك، بصراحة أجمل لون أسود مطفي شفناه على جوال من شركة سامسونج، وفعليا يجيب لكم نفس السواد اللي يجي على السيارات الراقية اللي عليها اللون الأسود المطفي. الشاشة، قبل ما أسرد المواصفات، كلنا متفقين على أنه سامسونج عندهم أفضل شاشات في الجوالات، وسامسونج نفسهم يصنعوا شاشات لمختلف الشركات زي أبل وغيرهم. شاشة الجهاز كبيرة وهي بمقاس 6.8 إنش، تشكل 90% من الواجهة تقريبا. الشاشة اسمها دايناميك أموليد 2X، شفناها في أجهزة كثيرة من سامسونج مؤخرا. دقتها 3200 في 1440 بكثافة ال 515 بكسل للإنش وبسطوع عالي. فالأبعاد والأشياء اللي موجودة في هذه الشاشة بالفعل خلتها شاشة جدا ممتازة، والاستمرارية في نفس الشاشات أمر مرة ممتاز من سامسونج، فقط ينقصه إزالة الكاميرا. ولا ننسى انه في خبر اخير يقول انه سامسونج سجلوا براءة اختراع لاندر ديسبلاي كاميراز او شيء زي كذا، فان شاء الله الجهاز القادم يا نوت يا اس الشاشة كلها من الحواف موجودة بدون اظهار فتحة هالكاميرا. بس اكمل على هالجهاز اللي بيدنا الحين واقول انه السطوع ايضا فيه جدا ممتاز، ومغطى بطبقة كورنينج غوريلا جلاس فيكتس، وتدعم الاولويز اون ديسبلاي، والشاشة تدعم تردد ال 120 هرتز. والجميل هنا انه صارت متكيفة بحيث انه التردد يزيد ويقل بحسب التطبيق او الفيديو او اللعبة اللي انتم شغلينها على نفس الجهاز. تخيلوا التردد ينتقل من 10 الى 120 هرتز حسب المحتوى، وهذا امر جدا ممتاز. مع المعالج حق 5 نانومتر واللي بجيله بعد شوي، هالامر بيساند في البطارية وفي استهلاك اقل للبطارية، شيء اللي صار بهالجوال نضوج داخلي لقطع اكثر. فمثلا المعالج في الجيل الماضي كان قوي ويعطي اداء ممتاز،
هنا المعالج تحسنت فيه كثير من القطع الداخلية ككاميرات، كشحن، كأيضا معالجة، وحدة معالجة رسومية بجيها بعد شوي. وخليني في المعالج، النقطة اللي دائما تسبب مشاكل بين عشاق سامسونج، خلونا نشرح الفكرة حقتها ببساطة. سامسونج تقول أن المعالج الجديد لهذا العام هو بمعمارية 5 نانومتر بعد ما كان 7 نانومتر. طيب هنا وش الفرق؟ المعالج بيشغل حيز أصغر كمساحة داخل الجهاز، الأمر اللي بيساعد سامسونج أنها تستغل هالمساحة لتطوير أمور أخرى قد لا تكون ذاك المساحة بنظركم، ولكن بالأجهزة الذكية الأمر يعني الكثير. أداء أفضل أيضا بهالمعالج، ووفقا لسامسونج حيكون أفضل 20% كأداء عام و35% أفضل كأداء رسومي، واللي ذكرته قبل شوي أفضل بمرتين من ناحية المعالجة العصبية، وبالتأكيد عمر أطول وأداء أفضل للبطارية. طيب في معالجين، سناب دراجون 3 وأيضا الإكسينوس 2100 من سامسونج، أيهم أحسن؟ دائما كنا نشوف السناب دراجون متفوق، لكن سامسونج تعد إنه هذه السنة الوضع بيكون مختلف، وبإذن الله نسخة السناب دراجون قادمة، وبسوي المقارنة ما بين الألترا اللي فيه نفس الإكسينوس والسناب دراجون. فأحتاج منكم أي خصائص تحتاجوا أختبرها، بيكون فيديو تفصيلي ممل شيء مو طبيعي، لا فقط الاستقعاد على مبدأ إكسينوس أفضل هذه السنة أو كوالكوم أفضل هذه السنة. فأعطوني كل اللي في راسكم في التعليقات وابشروا بإذن الله. في اختبار الجيك بنش 5 حصل الجهاز على 1063 نقطة للنواة الواحدة و3176 نقطة للأنوية المتعددة. الرقم جميل جدا ويدل على أن المعالج قوي، بدليل الخصائص الأخرى اللي بذكرها في الفيديو، زي دعم مثلا ال 8K ودعم القلم. وأكيد في معالجات أقوى موجودة، زي مثلا دائما المقارنة اللي نسويها مع أبل وغيرها من الأجهزة. فإذا ودكم تشوفوا المقارنات أيضا قولوا لي وش المقارنات اللي ببالكم. أنا عن نفسي أكيد هالجهاز ضد ال 12 برو ماكس، هذه أول مقارنة بسويها، وغيرها من المقارنات اللي تعبنا. فأتمنى لايك وسبسكرايب، حتى سبكت اللايك لاحظتوا، فأتمنى أن تعطوا لايك إعجاب لهذا الفيديو. بإذن الله المقارنات جاية بشكل جدا رائع. النظام هو الأندرويد 11 والواجهة هي الون يو آي 3.1، أحدث شيء وصلت له سامسونج. اللي يميز هالواجهة هو الوضوح في التصميم، وأيضا تسهيل الوصول، بحيث أنك تلاحظوا أنه أغلب الاختيارات تكون قريبة للإصبع في الجزء السفلي، بينما الجزء العلوي يخص للعناوين مثلا. سامسونج قدمت واجهة رائعة، والخلطة بين الأندرويد 11 والون يو آي 3.1 يعتبر واحد من أفضل واجهات الأندرويد في الساحة. وفي إضافة مهمة صارت في الألترا هذه السنة، وهي دعم القلم، بس مو من العدل إنه أي شخص يشتري الألترا أو يشتري أي جهاز بواجهة الون يو آي 3 أو ما بعدها وما يتعرف على كل الاختصارات اللي موجودة في الجهاز، لأنه الاختصارات في الجهاز هي اللي حتعني لكم أكثر مع استخدام أجهزة سامسونج. هذا الأمر نفسه تتبعوا شركات زي هواوي وغيرهم بإعطائكم صبغة خاصة فيهم، بحيث أنه اللي يتعود على جهاز النوت يعرف النوت واختصاراته، اللي يتعود على الإس يعرف الإس واختصاراتها، واللي يشوف الون يو آي والقدرات الكثيرة هيتعود على الون يو آي 3 والاختصارات الكثيرة الرايقة اللي فيه. الجهاز أكيد يدعم الدخول الآمن بأكثر من طريقة. عندنا التعرف على الوجه اللي ما أنصح فيه من البداية، لأنه ما في حساسات، في فقط كاميرا. عندنا أيضا بصمات الإصبع اللي تكون في الشاشة، جربتها وأدائها دقيق وسريع جدا وفرق معي بشكل واضح. عندنا أيضا الرقم السري والنمط. عندكم القفل الذكي اللي يترك الجهاز مفتوح لما يكون الجهاز يعرف أنه في جيبك مثلا أو في البيت. له إعدادات معينة طبعا تقدروا تعدلوها من خلال الخصائص المتقدمة. وطبعا في المجلد الآمن اللي تقدروا تحفظوا فيه ملفاتكم وتطبيقاتكم بأمان. بشكل عام الأمان عالي جدا في هذا الجهاز، وما حد يقدر يقول أنه آيفون أأمن من هذا الجهاز أبدا. كل واحد من الاثنين وصلوا للنضوج عالي في الأمان، فأمورهم كويسة 100%. أكبر تغييرات صارت على الكاميرات اللي موجودة في الجهاز، وتطورت بشكل واضح من الألترا 20، وأيضا فيها كثير تبنيات من النوت 20 ألترا. فهنا عندكم الجيل الثاني من عدسة 108 ميجا بكسل، تملك تقريبا نفس الخصائص السابقة بس تحسينات من الذكاء الاصطناعي، وايضا الفوكس اللي انتقل من بي دي اوتو فوكس الى الليزر اوتو فوكس اللي صار سريع بشكل منافس، وشفنا تجربته على نفس النوت 20 الترا. طيب العدسات الباقي الثلاثة وش هي؟ عندكم عدسة مقربة 10 ميجا بكسل تعطي تقريب 3 مرات، وعندكم عدسة ثانية منظار مقرب 10 ميجا بكسل تعطي تقريب 10 مرات. كلهم يدعموا المثبت البصري باستثناء العدسة الواسعة جدا. بشكل عام هذا أفضل هاتف في التصوير من سامسونج، يقدم مزايا مجنونة للمصورين المحترفين وعشاق التصوير. أيضا نتكلم على تقريب فضائي 100 مرة، ما أدري مين بيستخدمه ولكن موجود ويعتبر كويس في الأداء. تحسن بشكل ملحوظ أداؤه عن العام الماضي، وصار
ثابت أكثر بعد ما كان متعب من ناحية الثبات. عندكم أيضا تسجيل فيديو بدقة ال 8K، تقدروا تشوفوا اللقطة من كل العدسات مرة واحدة وتنتقلوا وتختاروا اللقطة الأنسب لكم في نمط التصوير الليلي الممتاز والبورتريه المتحسن بشكل ملحوظ. ويبيلي مقارنات تصوير، لأنه لو شفنا التصوير وأداؤه الخرافي لازم فيديو عن التصوير والأداء ما بين هالجهاز وما بين الايفون 12 برو ماكس وما بين الميت 40 برو. وش رايكم؟ ينفع الثلاثة يتحدوا بعض في التصوير ولا لا؟ البطارية ما تغيرت عن الجيل الماضي، هي 5000 ملي أمبير، ولكن أكيد كون أن المعالج تطور وصار على منصة ال5 نانومتر عطى أداء أفضل في البطارية. الجوال ما يشحن زي المرة الماضية 45 واط، يشحن 25 واط فقط، ولكن مع معالج ال5 نانومتر والذكاء الاصطناعي نوعا ما صار تعويض ما يغني عن محبتنا لأنه يكون في شحن سريع قوي. يعني شركات وصلت ل 100 واط وسامسونج نفسها عندهم شاحن 60 واط وما جابوا هذا الدعم على هالجهاز، ما أدري ليش. يعني تخيلوا لو هالبطارية بتسخير المعالج والذكاء الاصطناعي خلال شبكه في الشاحن بنص ساعة امتلأ الجهاز واموركم طيبة، كذا بيكون شيء مرة رائع وخرافي في البطارية. ولكن هذا سامسونج والشيء اللي سووه هنا. ايضا هنا عندكم قدرة الشحن اللاسلكي السريع 15 واط او الشحن اللاسلكي العكسي ب 4.5 واط. للاسف الحكم النهائي للبطارية راح يحتاج وقت، لانه الجهاز لازم يتكيف مع الاستعمال عشان الذكاء الاصطناعي يتدخل ونعرف اكثر عن امكانية البطارية. فخلال اسبوعين فيديو البطارية واداء الجهاز مع البطارية ان شاء الله على القناة، دائما خليكم مشتركين. الجهاز ايضا يقدم مقاومة ماء وغبار بمعيار الاي بي 68. ايضا الجهاز تقدروا توصلوه باجهزة ويندوز بسهولة، واستعراض محتوى الالترا بشكل كامل على اللابتوب. تشوفوا جهات الاتصال وتتصفحوا الاستوديو والتطبيقات بكل سلاسة، واسم الميزة لينك تو ويندوز. ايضا الجهاز في ميزة الدكس اللاسلكي، واللي تقدروا من خلالها انكم توصلوا جهازكم لاسلكيا على شاشة ويشتغل معاكم كأنه كمبيوتر، بس مو بالنظام العادي حق الكمبيوتر، لا بنظام نفس الاندرويد اللي سامسونج ضبطته على نفس الكمبيوترات. هو نفس نظام اندرويد، لكن تصميم الواجهة تعطيكم ايحاء كأنه كمبيوتر ومفيد في جانب الاعمال الكثيرة. اخيرا عندنا القلم اللي ينباع منفصل، وتقريبا نتكلم على $39 لو شريتوه من الولايات المتحدة الامريكية، والمفروض انه في قلم ثاني افضل اكبر. القلم العادي يمديكم من خلاله تسووا ملاحظات، تحددوا بشكل ذكي على الشاشة، تكتبوا على الشاشة، تستخدموا الترجمة الفورية وامور عدة مقاربة للامور اللي كنتوا تسووها بالنوت. لكن حطوا ببالكم انه مو كل شيء تقدروا تسووه زي ما كان يصير في النوت. الاشياء اللي تعتمد على البلوتوث ما يمديكم تسووها، وعشان كذا موعودين بقلم افضل احسن. هذا القلم يعطي هالامكانيات على الالترا. وللتوضيح، جربت القلم حق النوت هنا واشتغل طبيعي، وجربت القلم حق النوت 20 والنوت 10 بلس، وبرضه استخدمت بعض الاقلام الاخرى اللي ما ضبطت. فاي شيء نوت يشتغل، ولكن مو الاشياء اللي تعتمد على البلوتوث، فقط الاشياء اللي فيها هافرنج وشاشه. والكيس السيليكون اللي يجي مع النسخه الاغلى اللي تيجي هي $50 فيها قلم وغطاء. هنا نعرف انه هذا القلم يعطي امكانيات كويسه، واستفيد القلم من تاريخ كبير للاختصارات اللي سامسونج حطتها مع سلسله النوت وجت هنا. ليش سامسونج سوت كذا؟ احد امرين، يا انه سامسونج بالفعل بتنتقل حسب الكلام اللي شفناه لإلغاء سلسلة النوت ابتداء من العام القادم 22، او الامر الثاني انه سامسونج تحاول تخلي اتخاذ القرار في شراء الجهاز اهون على الناس اللي يقولوا انتظر النوت. فاللي يبي النوت عشان القلم خذ هذا الجهاز اللي فيه قلم باكسسوار وامورك طيبه. طبعا الجهاز يدعم خصائص متقدمة في الاتصال، هو اول جهاز يدعم الواي فاي 6E، وبرضه يدعم شبكة الجيل الخامس. وعندكم إمكانية وجود أحد الشريحتين المدعومة في هذا الجهاز لأنها تكون واحدة منهم جيل خامس. وفي خصائص تعتمد على المشغلين اللي موجودين عندكم إذا موجودة ولا لا، زي مثلا دعم الشريحة المدمجة موجود هنا إذا موجود في منطقتكم. برضه الواي فاي كولينج والفولتي موجودة على حسب المشغل اللي عندكم. سرعة ال5G خذوها صح، وبالفعل الجهاز قادر يتعامل مع تقنيات الاتصال الكثيرة وال5G بشكل ممتاز، لأنه سامسونج مو أول سنة لها 5G، سامسونج جيل ورا جيل قاعدة تعدل ال5G وتناغم الخدمات حقت ال5G مع الواي فاي لإعطائكم أفضل تجربة. فلقيت الانتقال ما بين الواي فاي وال5G يشبه بحد كبير إذا مو أفضل شوي من اللي كان على النوت 20 ألترا. واللاعبين بيحصلوا على تطور ممتاز في هذا الجهاز، في خصائص كثيرة موجودة في الجيم بوستر والتشامبر والتبريد، وأقدر أقول بحر من التمكين موجود لمحبين اللعب في هذا الجوال. الحين برضو لازم أقول أنه ما أظن شخص بيشتري ب$5000 جوال فقط للألعاب، فلازم تحطوا ببالكم الاستثمار الضخم وكمية الاستفادة اللي لازم تستفيدوها من هالجهاز. وصلت للسعر.
السعر يبدأ من 5200 ريال، وأمامكم العملات الأخرى هذه لنسخة ال 128 جيجا. أما لو تكلمنا على النسخة الأعلى فهي ال 512 وسعرها حوالي ال 5900 ريال. ونعم 5900 ريال أو هالعملات الأخرى، ونتكلم على علبة فيها سلك وجوال بس. إيش اللي قاعد يصير في الدنيا؟ إيش اللي قاعد يصير في الدنيا يا جماعة؟ ودي أذكركم بفيديو وتحدي صرف فيه 5000 ريال. ودي كذا أروح لمحل زي اللي رحت المرة الماضية أو غيره، وأشتري ب5000 ريال جوال من فئة متوسطة يعطي أكثر الإمكانيات اللي يعطيها الجهاز، واشتري كمان لابتوب وتابلت وأشياء كثيرة بنفس ال5000 ريال اللي يمكن أشتري فيها فقط هذا الجهاز. إيش اللي قاعد يصير؟ ما أدري، ولكن اللي يستثمر بهالجوال المفروض يخلي هالجوال معاه 3 سنوات أقل شيء. سامسونج تقدم هدايا مع الجهاز للطلب المسبق زي سماعات جالكسي بادز برو واللي لها فيديو شفتوه على القناة، وايضا عندكم الجالكسي سمارت تاجز واللي تكلمت عليها بحلقة اخبار برضو على القناة. كمان ضمان حماية للشاشة، كلها امور حلوة. لكن خلونا نتكلم على اشياء ثانية. الجهاز هذا تطور جميل لنفس السلسلة، ما قاعد أتكلم على هالجهاز وكامل أجهزة الأندرويد في السوق أبدا، مو منطقي. أنا قاعد أتكلم من منظور شخص يعرف السلسلة وهذا الجهاز من السلسلة وإيش صار عليه من تطور. فبالتأكيد بتلاقوا الخيارات صارت كثيرة مرة في عالم الأندرويد، ولا بد تقيموا اختياراتكم قبل ما تقدموا أي خطوة في شراء أي جهاز. ولازم نحط بعين الاعتبار أنه الأجهزة نضجت نوعا ما من 2-3، فوش باقي يحطوا فيها؟ هي تحسينات، هي تطورات وبس. بل انه هنا في بعض الاشياء اللي راحت. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. واذكركم بقائمه تشغيليه موجوده فيها جميع الفيديوهات حقت سلسله الاس 21. اشوفكم على خير باذن الله.